صراحة نظن هذا المهرجان جاي بعد غياب اولا، اذا غيكون واحد اللقاء جديد جاي بعد يعني تسجيل قناوه في اليونسكو، في اللائحة ديال التراث العالمي ديال اليونسكو. اذا غتكون حفلة يعني تنظن كذلك غيتميز يعني غنى اللقاءات بين قناوه والموسيقى، يعني موسيقيين مشهورين على المستوى العالمي. مرحبا بكم في الصويره في الدورة 24 اللي ان شاء الله راه غادي تكون غنية بالعروض ديالها اللي هي.